10 مباريات دون هزيمة، منها التعادل الوحيد في باردو. الترجي وبعد رباعية نهار الاربعاء الفارط في شباك النادي البنزرتي يستضيف اولمبيك سيدي بوزيد اللي شاءت الرزنامه باش يلعب زوز مباريات متتالية من النار، الاولى وفات بهزيمة ضد النجم، والثانية في ظرف اسبوع يواجه فيها منافس يرفض التنازل عن نقاط الفوز. On a entamé يعني la phase retour على اساس ما عندناش الحق في العثرات surtout على الميدان نتاعنا، لكن تعرف تواجه في فرق زاده اللي عندهم envie كبيرة وعندهم هما بيدهم يستحقوا النقاط، يعني على ذكر المقابلة نتاع الملعب التونسي اللي كانت صعيبة، واي فريق peut-être في بلاصتنا كان ما يربحش المقابلة ذيك. le même contexte اليوم، سيدي بوزيد زاد حاجة بالنقاط، لكن اكيد l'envie نتاعنا باش تكون اكبر، ونعرفوا اللي المقابلات الجايين كلهم مقابلات مهمين لازمنا نحصدوا فيهم ثلاثة نقاط باش quand même on se rattrape par rapport الفرق اللي قدامنا. كي يساعدك l'Espérance تقعد في ال course على ال championnat ولا تتمين انت على جمعيتك سيدي بوزيد؟ والله زوز، هذيك جمعيتي، تربيت فيها، لعبت فيها، فرحت فيها. تو نخدم على روحي، كل واحد كما نقولوا احنا اللي في القلب في القلب. تو واحد يخدم، عندنا مسؤوليه، عندنا جمهور ورانا، عندنا ناس، عندنا لاعبيه. ان شاء الله معناتها يكون في forme وحاضر اكثر، مبروك عليه. الترجي يضغط منذ الدقائق الاولى، كرة من ادم الرجايبي محاذيه للمرمى، ثم توزيعه من سعد بقير، دريس المحيرسي سدد على الطاير. رائحة الاهداف تخيم على شباك الحارس علي العياري. 17 دقيقة، ترجي يلعب السهل الممتنع، جملة كروية كلاسيكية تنطلق من راقد توصل للمباركي، يمدها للمحيرسي، بقير يحطها في الشباك، 1-0 للترجي. دقيقة بعد، مجهود فردي من دريس المحيرسي، يتقدم يسدد يحط الكرة على يمين الحارس العياري، 2-0 في 18 دقيقة. أولمبيك سيدي بوزيد يحاول رد الفعل، هجوم معاكس ينتهي بتسديدة من رفيق الكمرجي، كورته سهلة في دين الحارس بن شريفية. يرجع بعدها الترجي للهجوم، المحيرسي وزع للجويني بحركة فنية يمهد للرجايبي، والتألق كان من الحارس العياري. ثم كرة طويلة من حسين الراقد في ظهر المدافعين، هيثم الجويني يروض الكرة ويغلط الحارس، 3-0 في 27 دقيقة. الترجي قام بالمطلوب في الشوط الأول، والأولمبيك كاد يذلل الفارق قبل العودة لحجرات الملابس. تسديدة من يوسف الخميري بعد توزيعة من خلدون منصور، كورته ما كانتش بعيدة على العارضة. أولمبيك سيدي بوزيد يرجع للشوط الثاني بقوة، تمهيد من أيمن الصفاقسي يخرج رفيق الكمرجي وجه لوجه مع بن شريفية، يتجاوزوا يحط الكرة في الشباك رغم محاولة المشاني. 3-1 للترجي، 10 دقائق في الشوط الثاني. الترجي يضغط من جديد، دريس المحيرسي أبرز لاعب اليوم في تشكيلة الأحمر والأصفر، يخرج كرة ممتازة لآدم الرجايبي، 4-1 في 20 دقيقة. مهرجان التهديف يتواصل، ركنية من المحيرسي للربيع، محمد علي اليعقوبي في المتابعة يضيف الهدف الخامس، 5-1. الترجي كان قادر على إنهاء المباراة بأكثر من 5 أهداف. الحارس علي العياري يتصدى مرتين، الأولى أمام آدم الرجايبي والثانية كانت تسديدة من سعد بقير. الترجي يضرب مرة أخرى بقوة ويأكد جديته في المراهنة على لقب البطولة. نحاول كل ماتش باش نقدم الإضافة للفريق، قاعدين ننتصروا اليوم جيل manière، إن شاء الله نكملوا هكا مشوار البطولة. مازال عندنا ماتشات صعاب، نحاولوا نركزوا مليح. الحمد لله كنا معناها عملنا réaction بعد ماتش ستاد، ورينا الجمهور الترجي هذيك عثرة صارت، نحاولوا نكملوا نركزوا على مشوار البطولة، وإن شاء الله ربي يجينا في السويق إن شاء الله. ترى مع جمعية كبيرة تقبل douze points معناتها في minute، هذيك اللي خلينا كبلت لنا الرجل نتاعنا، حابين نرجعوا في الطرح بالطبيعة، باش نرجعوا في الطرح باش نخليو برشا مساحات. ان شاء الله النتيجة دي ما تاثرش فينا، احنا نعرفوا الماتشات الاربعة هذوما صعاب. ان شاء الله à partir الماتش الجاي معناتها نحكيو عندنا في ال calibre نتاعنا لازمنا نربحوهم. اربع ماتشات كيما في اللي تخسروا. في ال retour ومو عملنا un point. ان شاء الله à partir من الجمعة الجاية توا معناتها نبداو نحكيو على سيدي بوزيد. نعرفوا l'enchaînement des matchs هذا يعني ça pèse معناها sur le plan mental، sur le plan physique. heureusement كنا معناها مركزين، فما volume de jeu معناها لاباس به، الفرص كانت موجوده، الاهداف كانت موجوده. كيف ما معناها حاولنا باش نجاري الارهاق اللي موجود، نجم نقولوا اللي معناها انتصار مستحق، وان شاء الله معناها نبقاو مركزين في ال ligne droite هذه لبقية المشوار معناها نتاع البطولة والكاف.